المرجلة ما هي بشف ولا كيف، يرخص لها الرجال ماله وروحه، مجالس يطرب لها الراس والكيف، والبلة فوق المجامير فوحة وترحيبة يفرح بها خاطر الضيف، تزيل هم اللي تزاود جروحه ريح الحطب، يشفي قلوب المواليف والشاعر المبدع مع هزام بوحة. مجلس نقا ما هو بمجلس ملاقيف، والعاقل اللي ما يكثر مزوحة، والناس تحسب بالوفا والمواقيف، لقام كل رجال يبني صروحه، لزانة الخطر تزين السواليف، وخير الرجال الطيبة والنصوحة. كم اسم ما يحتاج له زود تعريف، كم اسم ما قد يوم قد بان ضوحه، ومن يملي بطون النشامة معاريف، يمشي ملك لو كان يمشي بروحه. حنا على الدنيا ورود ومناكيف، نخطي ونسمح منكم والسموحة، وسلامتكم. أخوكم الشاعر ناصر غالب عمر التميمي.